بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد سبحان الله إكرام الله سبحان الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك नारायण तकबीर नारायण तकबीर सुभान अल्लाह एहसानुल्लाह सुभान अल्लाह सुभान الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين
مالك يوم الدين إياك نعبد الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد مالك يوم الدين إياك نعبد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين سبحان الله سبحان الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير